السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا على خير وبخير، ولقاكم في هذا الفيديو نتوما في اتم الصحه والعافيه. عواشركم مبروكه. بغيت نقول لكم شكرا بزاف بزاف على التعليقات الزوينه اللي كتخليو لي، على الدعم النفسي اللي كتعطيوني. لهلا يخطيكم والله يفرحكم. اليوم ان شاء الله غادي يكونوا 3 ديال الوصفات، كلها لذيذه، كلها ناجحه، كلها بسيطه واقتصاديه. وصفات لاكثر من رائعه. كنتمنى انكم تجربوها لانها اكيد غادي تعجبكم. فبقاو معايا نشوفوا تفاصيل التحضير ديالها من اول هذا الفيديو للاخر ديالو. حاجه غنوجدوا العجينه ديال المسمن. غادي نديروا 450 غرام ديال الدقيق، ما يعادل واحد 4 ديال الكيسان تقريبا، مع نص كاس ديال الفينو، شويه ديال السكر، شويه ديال الملح، شويه ديال الخل. وغادي نزيدو كذلك بيضه كامله، ممكن تستغناو عليها الا ما بغيتوهاش. شويه د لاموطار حتى هي اختياريه، ولكن كيعطي مذاق زوين بزاف. وكنزيدو الزيت كنديرو منه 2 معالق. غنحاول نكتب لكم المكونات كامله اسفل الفيديو. 2 معالق ديال زيت نباتيه، ممكن طبعا تستعملوا زيت الزيتون. وغادي نجمع بالماء عادي حتى نحصلوا على عجينه متماسكه. ندلكوها اما بيدينا او بالعجانه، وحيت ما فيهاش الخميره ممكن ندلكوها، يعني نجمعوها ماشي ندلكوها، نجمعوها في الصباح ونخليوها في بلاستيكه حتى نقربوا نعمروها. عاد اللي نعاودوها غير شويه بيدينا كتكون مدلوكه. صافي انا غادي نجمعها وندلك. انا غادي نقسمها لثلاثه لسته ديال 6 ديال الكويرات، يكونوا في القياس قد. ومن العجينه ما ديروهاش قاصحه اكثر من القياس شويه، وما تكونش هاني كتلصق وخفيفه. صافي نحاول نقادها بهذا الشكل، يعني عيني ميزاني، ونخليوها طبعا ترتاح مزيان. عاد من نطلقوها تطلق لينا بكل سهوله وما تعذبناش. يعني انا درتها هي الاولى وخليتها، غطيتها، يعني دهنتها بالزيت وغطيتها بالبلاستيك الغذائي ومنديل، وخليتها حتى وجدت الحشوه ديالي على خاطري. عاد رجعت ليها هكذايا باش ما كتعذبناش وكتطلق بكل سهوله. صافي غنغطيها ونمشيو مباشره للحشوه. هنا عندي في مقله غندير الزيت. طبعا فايت لي اقترح لي عليكم بزاف ديال الحشوات الوصفات بحال هكذا. اليوم غنديروها غير بالخضر، اللي ممكن طبعا ديروها اللي تزيدوها اللي بغيتو. درت البصله مع الزيت، كنشحرها غير شويه، وكنزيد الفلافل الوان او لون واحد. هي من الاحسن الا درنا لون واحد نديرو الحمراء. كنزيد معاها شويه ديال الملح، وكنخليها كطيح وكتقلى. عاد باش كنزيدو لها التوابل، نزدت هنايا شويه ديال البزار، التحميره والفلفل الاحمر، شويه ديال البودره ديال الثوم، شويه الكمون ما نكتروش غير شويه، وكنزيد شويه القزبر يابس مطحون، يعني العطريه ما نكتروش منها، من غير التحميره باش ناخذ اللون فقط. صافي. ومن بعد كنزيد خيزو محكوك بشكل طولي، يعني عندي واحد 2 أو 3 خيزويات على حسب الحجم ديالهم، حتى القرعه. انا كيف قلت لكم هذه الحشوه فايت لي شاركتها معكم. اليوم غنديروا بها مسمنات مع بعض الاضافات فقط. هنا عندنا الربيع، معدنوس، وشويه د القزبر، شويه د هريسه باش كنعدلوا المذاق، وممكن انكم تحروا طبعا الا كنتو كتبغيو الحار. صافي. وغادي نزيد شويه صلصه الصوجه، كنعتذر الا بغيتوها. ما بغيتوهاش ما ديروهاش. درت غير شويه، عطاتني اللون حيت ثقيله. شويه د الزيتون صافي، وكنطفي كنخليها تبرد. في هذه الاثناء نمشي للعجينه ديالي اللي كتكون ارتاحت. كنطلقها فوق سطح العمل اللي مدهون بالزيت، وكنكون موجده كذلك الزيت معاه النشا، يعني مخلط معاه النشا. وممكن ديروا الزيت والزبده، انا درت غير الزيت وكندهن مزيان. بعد ما كنرقق العجينه وكنطويو هكذايا بشكل المسمنه. غير وكان انا راه من بعد غنحلها في هذه المرحله، غادي نحلها ماشي الاول. انا درتها غير هكا باش ما تاخذيش البلاصه. غنعاود نطلق وحده اخرى، اما بيدينا هكذايا اولا نستعملوا المدلك كيسهل بزاف طليقه العجينه. صافي غادي نطلقها مزيان ونقادها، وردوا البال باش ترقوا حتى الجوانب، ما تجيكمش العجينه غليظه، يعني وين تديروا المسمنات ديالكم يجيوكم رقاقين. كنبقى كنجبد، وكما كتلاحظوا العجينه راها مرتاحه وكتجينا ساهله في الخدمه ديالها. صافي غادي نقادها هكذا، وغناخذ هذيك اللي درت في الاول، وطبعا كنكونوا دهنا عاود بالزيت وبالنشا.
وكنحلوها هكذايا في الوسط وكنطويو عليها مره اخرى هكذا باش كنحصلوا على واحد المسمنات في مسمنه وحده، وكتجينا عمليه اللي هي سهله وسريعه. يعني كنديروا 3 منها ومن بعد كنقسموهم. صافي انا نقاد هادي، انا غير كنجمعها هكا باش كيجيني ساهله نهزها. صافي قديت الخوين بنفس الطريقه، يعني جوج في الوحده. كناخذ كل مستطيل وكنبدا كنزيد نقرصوا واحد شويه ونجبدو ونقطع 5 ديال المربعات. يعني بالمجموع كان عندي 15 مربع اللي حاولت حليتهم واحد شويه بيدي، وكندير الحشوه. انا قسمتها كامله في الوسط، المقطع ما صورتوش ولكن راه واضح. يعني انا علاش درتهم كاملين هكذاياك؟ باش الحشوه ديالي كنوزعها بشكل متساوي وكتبقى ليش العجينه ضايعه ولا الحشوه شايطه. وكنبدا كنطوي بهذه الطريقه هذه باش نحصل على مربع اللي كنضغط عليه بواحد الزيتونه في الوسط. ديك الزيتونه من بعد كنغطيها بالفرماج ما كتبقاش باينه، ولكن اللي عندها مشات السنينه ممكن ما ديروهاش، يعني تجبدوا العجينه وتحشيوها من التحت ويجيكم مربع ماشي بحال هكا. انا توحشت هذا الشكل هو اللي كنا بدينا فيه في الاول. يلا هاد المسمن كان تشهر في البدايه قبل ما يكون كاع الانترنت وقبل ما يكون اليوتيوب، كانوا غير المنتديات. صافي هنا بعد ما شكلتهم كاملين كنقادوهم مزيان وكنوضعهم في صفيحه ديال الفران، ندهنوها بالزيت وكندهنوهم الا بغينا، ما بغيناش ندهنوهم غير بالزيت. دهنتهم بالبيض وصلصه الصوجه باش كيجي اللوين ديالهم غزال، وكندخلهم فران على 200 درجه، ومن بعد عاد كنقص حتى كيتحمروا ويتورقوا كيجيو رائعين كما كتشوفوا. وكاضافه درت لهم شويه الفرماج كما قلت لكم من الفوق، وكيبقى تزيين والتقديم اختياري. انا حاولت نجمع لكم الفيديو يعني بالشكل النهائي ديالو باش اللي بغات توقف هنا توقف، واللي بغات تكمل باقي الوصفات غتكملهم معايا. الوصفه الثانيه غتكون فلون كيف قلت بحال ديال الشمال ديال الطورون ولا ديال اللوز. هي اليوم ما غنديروش اللوز، غنديروه بطريقه اقتصاديه وكيجي زوين بزاف. غنعوضوا كما غادي تشوفوا معايا اللوز بالبسكوي. هنا درت لتر الا ربع، يعني 750 ملل ديال الحليب. اللي خدينا لتر نقصوا منه واحد الكاس وربع، ودرت كاس ونص ديال الكريمه، او ممكن ديروا 250 ملل او رابعه، يعني عطيتكم بجميع العبارات. كناخذوا جوج فلون ديال الدرهم، هذاك داك الصغير اللي زرق كيقولوا ديال الشينوا، وكناخذ واحد هذا ديال الكراميل لان هذاك الساشي ديالو هو اللي غادي نديروه في المول. كناخذوا هذا بالسكر، فما غنزيدش نهائيا السكر، غنكتفي بالحلاوه ديال الفلون وديال البسكوي وديال الكريمه، حيت الكريمه اللي درت راه حلوه. صافي ما غنديرش السكر نهائيا، وغناخذ كل شيء غادي نطحنو مزيان بهاد الميكسور بلونجون. وممكن طبعا تطحنوا في الخلاط عاد تردوا الكاسرونه، كيبقى لكم الاختيار الا ما توفرش لكم. كنشعلوا عليه العافيه مع التحريك المستمر حتى كتبان لنا غلات. انا راه حطاه قدامي وناقصه عليه العافيه، ومشيت كنوجد المول ديالي كندير فيه هذيك الصوص. ممكن ديروا وحده اولا ديروا جوج اولا توجدوا صلصه الكراميل، ماشي صلصه الكراميل، كراميل ماشي صلصه الكراميل، الكراميل اللي كنديروه بالسكر و... وشويه د الماء، ولا كنديروا غير بالسكر بوحدو وكنديروه على النار حتى كيرجع كراميل. صافي انا درتو وبقيت مرده البال مع الفلون ديالي حتى غلا، ومباشره درتو في المول. ممكن ديروا اي مول بغيتو نتوما. انا التشكيل شفتو في الانستا غير الشكل، اما الوصفه مختلفه. قلت نجربو فعلا عطا منظر زويون مع الزين اللي غادي ندير من بعد. صافي كنكبو بهذا الشكل فوق هذاك الكراميل اللي درنا، كنخليوه حتى كيدفى، ما تدخلوش بحال هكذايا والبخار والحاجه سخونه الثلاجه تبقى تخسر لكم. من الاحسن حتى يدفى تماما عاد هزوه ودخلوه باش يشد راسو. هو بداو به هو الاول، وراه صراحه بديت به هو الاول، عاد اللي درت الوصفات الاخرى انا غير بغيت باش اغلبيه كيبغيو المملحات يسبقوهم، داكشي علاش. ممكن تخليوه ليله كامله، ومن الاحسن كل ما ارتاح كل ما كيجي شاد راسو مزيان وناجح. كما لاحظتوا قبل ما نقلبوا بديت كنبعدو هكا على المول باش كيدخلوا الهواء وكيتفك لينا بسهوله. وها هو درت له شويه ديال الفرامبواز، هذا فرامبواز كونجولي كان عندي في المجمد. درت شويه ديال الماتي، هادو كيبقاو اختياريين، ممكن ديروا غير شويه ديال الكاوكاو اولا اللوز ايفيلي من الفوق، او تقدموا هكذا ياك، اولا شويه الصوص الا بغيتو، كيبقى لكم الاختيار. هنا بالنسبه للدجاج المعسل من الوصفات المفضله عند عائلتي.
فكنديروا العطريه العاديه اللي هي بزار تحميره لا بزار، الخرقوم، سكينجبير، شويه قزبر يابس مطحون، شويه القزبر والمعدنوس، السمن طبعا اللي كيبقى اختياري ولكن راه كيعطي واحد المذاق مميز لوصفاتنا المغربيه، وزدت شويه الماء سخون على حساب البرد والسمن شاد راسو باش يتخلط ليا مع التوابل كامله. وطبعا راني درت الثومه غير مع الزربه راكم عارفين، درت واحد الفص كبير اولا جوج صغار ديال الثومه. وكنشرم الدجاج ديالي، ديروا الكميه اللي بغيتو، كتبقى اختياريه على حساب عدد افراد الاسره والمتوفر طبعا. درت واحد السكريات، كنقول لهم السكريات كنحيد منهم الصدر وكنحتفظ بالجناح مع شاد مع داك العظم ديال الصدر اللي كنحيد منه الهبره. هنا كما لاحظتوا درت بصله وحده وزدت معاها الزيت، اما زيت مخلطه او زيت الزيتون، ونديرو تقلى واحد شويه. بالنسبه لهاد الطاجين البنات الغزال ديال الاينوكس، فعليا وليت كنطيب غير فيه، غالبا ما كنطيبش في الاخر حيت هذا كيسربي وكيعطينا داك الشكل ديال الطاجين اللي بغيناه وكيجي احسن بكثير. بالنسبه للومبالاج ديالو ما بقاش عندي، فباش ما تدوخوش وبغيتو تاخذوه خذوا لي مكتوبه فيه هكا لا ماكوم، راه صنع مغربي 18/10. انا عندي الكبير ديالو والصغير ديالو، كاين شي طويجين بعض المرات كنديرو غير صغير وبعد ما كنحتاج هذا اللي كبير. راه متوفر كيف قلت، راه صنع مغربي، فيما مشيتو غتلقاوه. غير دو البال الشكل وديال السميه بالنسبه للناس اللي ما كيعقلوش، فهذاك هو لومبالاج اللي غتلقاو غير هو مرسوم فيه طاجين. كنعتذر لان لومبالاج ملي كنجيو كنبغي نستعمل صافي كنلوحو. هنايا درت البصله اللي مشنفه، يعني مقطعه رقيق، وقبل ما تستعملوه غليوه مع شويه الخل على البوطه مزيان عاد تستعملوه. هنايا عندي البصله اللي قطعتها شرائح رقيقه ودرتها في هذاك التوابل او ديك التشرميله اللي بقات لي على الدجاج، كنديرها فوق منه وكنزيد الزبيب اللي رقدته قبل في الماء واحد نص ساعه قبل، والكميه اختياريه كنديرهم من الفوق. وطبعا كنزيدو باش كنعطيو داك اللوغو اللي عندنا متميز حنا كمغاربه بين الحلو والمالح ديال السكر مع القرفه او العسل. ممكن طبعا تستعملوا العسل عادي عوض السكر، والقرفه اكيد. صافي كنديروها من الفوق وكنغطيو عليه وكنخليوه يطيب على خاطرو. اكيد خاصو عافيه مهيله بزاف باش كيطيب مزيان وكيطلق البصله، كتطلق الماء ديالها وكيطيب فيها، يعني كنزيدو حتى قطره د الماء. وكيف قلت باش زوين هاد الطاجين كيطيب دغيا وكيبين لكم شنو كاين من الداخل، وهذا هو شكله بعد ما طاب وتعسل مزيان. وفي صراحه حلاوته هكذايا، والناس اللي كيبغيو التغمس راه ممكن يخليو المرقه طبعا. وكاضافه انا كان عندي شويه المشماش مسل في المجمد، كنشاط ليا من قبل بواحد الصفه، فزدتو درت شويه اللوز وكيبقى اضافات اختياريه بعد ما كنقدمو غير هكاك، وكنبقى طبعا اقتراحات. صافي وهذه هي الوصفه ديالنا ديال الفلون، كتجي رائعه، جربوه وردوا عليا. هي كيف قلت خليوه يبرد مزيان عاد ديموليوه ولا حيدوه من المول واستعملوا اي مول بغيتو. هنايا المسمنات ديالنا مقرمشين ولذاذ وساهلين في التحضير، والحشوه راه ممكن تزيدوها الكفته، ممكن تزيدوها في الاخير الطون، نتوما واللي توفر لكم. انا خليت هكاك غير بالخضار كما كتشوفوا عن قرب مرقين. هادو 15 قطعه عطاوني، انا عمرت في اللاطه كان فيها 12 و3 كنت طيبتهم بوحديتهم في لاطه اخرى. هما عن قرب التلوين ديالهم كيجي رائع بزاف. ونحاولوا دابا نشوفوا كيفاش جا الفلون ديالنا عن قرب. دابا العصير اللي وجدت كان ديال الخيزو مع البرتقال مع الياغورت ومع شويه الفريز، يعني المعتمد عندي، والليمون والحامض. وهذا كما كتشوفوا عن قرب كيجي القوام ديالو رائع ولذيذ وسهل في التحضير. صافي. وبالنسبه للشوربه ما درتش حيره، درت غير الشوربه صافي. وهادو هما الوصفات ديالنا هذا النهار. كنتمنى تكون نال الاعجاب ديالكم. كنشكركم دائما على الدعم وعلى التشجيع، والى اللقاء في فيديو وصفات قادمه ان شاء الله. مع السلامه.